السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رئيس هذه الحفلة وأساتذة هذه الدار والمشرفون على هذه الرحلة وإخوتي وزملائي، كلفت أن أعبر أمامكم عن انطباعاتي وعما شعرت في نفسي نحو هذه الرحلة الطيبة وهذه الأمسية الميمونة وهذا الالتقاء السار الذي بعث في نفوسنا المشاعر والعواطف وجدد النشاط وأتاح لنا بيئة علمية أدبية وجوا مرفها أدبيا ومناخا رائعا نستنشق فيه ري هذه اللغة العذبة ونستجلي محياها. وهذا البرنامج فريد من نوعه، ولا شك أنه قد فتق القرائح وقد أشعل في النفوس والقلوب المجامر وأشعل الجذوة وبعث في النفوس الشوق إلى اللغة العربية، إلى تعلم هذه اللغة الحبيبة. وإن كانت لهذه الرحلة ولهذا البرنامج فائدة، فإن هذه الفائدة تتلخص في تبادل الآراء والأفكار والاستفادة من ما عند أخينا من صلاحية وقدرة وأسلوب، كيف يتكلم هذا الأخ وكيف يشتعل حماسة ونشاطا وكيف جاء بكلمات جديدة وكيف كانت لهجته. فإن الإنسان يتعلم من الآخر، هكذا تزداد المواهب وهكذا يزداد الإنسان قدرة على اللغة وشوقا إلى العلم. ومن ميزة الإنسان أن الله سبحانه وتعالى طبعه على المحاكاة والتقليد، وبهذه المحاكاة يصل الإنسان إلى القمة. إنه ينظر إلى أخيه أو إلى كبير أو إلى عظيم قد نال شرفا وحصل على قدرة وامتاز بأي مقدرة وبأي موهبة، فإنه يتجدد في نفسه الشوق أن يكون مثله. فأنتم ترون أمامكم أساتذتكم وترون زملاءكم المتقدمين، فينبغي لكم أن تعيروا أسماعكم. وهذا من المؤسف أن نرى
الهمم منصرفة والآذان مشغولة والألسن مشتغلة في الكلام، هذا لا يدل على الذوق. فينبغي لكم أن تعيروا أسماعكم وأن تصغوا قلوبكم إلى هذه الكلمات، ولا شك أنها كلمات جديدة تستفيدونها إن شاء الله سبحانه وتعالى. فهذا ما شعرت في هذا البرنامج، ولا شك أن الإنسان يحب الجديد، يحب المزيد، وإذا كان الشيء مكررا ومن نفس الأسلوب فإنه يبعث السآمة والملل. وإذا تغير الأسلوب وإذا تجدد النشاط وجاء نوع آخر فإنه يشعر بشيء من الفرح والسرور، ويتجدد النشاط وتتدفق القريحة وتتفتح الأذهان والآفاق. وهذا من فوائد هذه البرامج الثقافية الترفيهية. ولا أطيل عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.